السلام عليكم يا شباب وعاملين ايه؟ فيديو النهارده هنتكلم عن ارخص تجميعه جديده تقدر تجيبها في الوقت الحالي، بحيث ان انت تقدر تحدث على التجميعه بعد كده وتجيب معالج احدث وكارت شاشه احسن، وسعر التجميعه يكون 4500 جنيه. وميزه التجميعه ديت ان انت مش هتفضل تدور على القطع علشان تجمع الجهاز، علشان انا دورت لك على احسن صفحات بتبيع التجميعه ديت اونلاين، ولقيت صفحات كتيره بمواصفات مختلفه، بتغير مثلا في الهارد تخليه اتش دي دي بدل الاس اس دي، وصفحات ثانيه بتحط ماذر بورد زي اي 320 بدل الاي 520. بس التجميعه بتاعت النهارده جامعه كل المميزات اللي انت هتحتاجها، من هارد ان في ام اي وماذر بورد كويسه جدا بتدعم التحديثات لقدام، وهي ماذر بورد اي 520 ام من ايسوس. وصوره التجميع معروضه دلوقتي قدامك، وهنتكلم عن كل حاجه في التجميع بالتفصيل، وهنشوف اداء الجهاز في الالعاب في البنش مارك في اخر الفيديو، وهقول لك كمان تحدث ايه في الجهاز عشان توصل لاداء كويس جدا. خلينا بقى نفصل التجميع واحده واحده ونتكلم عن كل حاجه بالتفصيل. اول حاجه هو المعالج والكارت مع بعض، والمعالج من اي ام دي واسمه رايزن 3 2100 جي اي، وبيجيب كارت داخلي كويس جدا من اي ام دي، وتقدر ان انت تعتمد عليه في الالعاب. وطبعا ده بالمقارنه مع جهاز انت تجيبه من انتل بنفس السعر، لان انت لو جبت جهاز جديد من انتل بالسعر دوت هيكون بكارت داخلي مش هتقدر تعتمد عليه في الالعاب. وبالنسبه للمذر بورد زي ما قلت هي اي 520 ام من ايسوس، لقيت التجميعات الثانيه بنفس السعر كانت ببورد اي 320، فعشان كده التجميع اللي انا جبتها لكم النهارده تعتبر احسن حاجه بعد التدوير كتير وكده. والجهاز بيجي ب 8 جيجا رام 3200 سي ال 16، والسرعات العاليه بتقدر تستفيد بيها في معالجات رايزن وبتفرق فعلا في الاداء. وبالنسبه للهارد فهو 120 جيجا ان في ام اي من اتش بي، هتحط عليه الويندوز، بس انصحك ان انت تجيب هارد 500 جيجا مثلا او 1 تيرا، بحيث ان انت تحط عليه الالعاب عشان مساحات الالعاب دلوقتي كبيره، وطبعا هارد 120 جيجا مش هيستحمل معاك. وسعر الهارد 500 جيجا المستعمل بيبقى 200 جنيه تقريبا، فتحديث الهارد دوت مش مشكله كبيره يعني، او اللي هو مش حاجه كبيره يعني انت تشيل همها. اخر حاجه وهو الكيس والباور، وهو من شركه ديب كول، والكيس شكلها كويس جدا، وعرض لك اكتر من صوره بحيث ان هي توضح لك شكل الكيس. وبرده الباور 500 واط 80 بلس، يعني مش هتحتاج ان انت تحدثه حتى لو هتجيب كارت شاشه عالي للجهاز. وهعرض لك دلوقتي بنش مارك للجهاز عشان تشوف تجربه الالعاب. وانا شفت في الكومنتات انكم بتطلبوا العاب معينه مثلا زي بابجي، وكمان ان البنش مارك يكون فيديو مش صور، بس حقيقه الموضوع مش بايديا، انا مش بيبقى معايا الجهاز اللي براجعه، فعشان كده بعتمد بشكل كبير على اليوتيوب واراء الناس اللي اشترت التجميع، عشان كده ما اقدرش يعني ان انا اجيب البنش مارك لاي لعبه بسهوله، وبحط البنش مارك الالعاب الموجوده. وبرده بحط صور مش فيديوهات زي زمان، علشان القناه كان هيحصل لها مشاكل بسبب ان انا بستخدم الفيديوهات بتاعه البنش مارك، لان الفيديوهات ديت اساسا بتاعه ناس ثانيه، فعلشان كده هعرض لكم الصور وهسيب لكم اللينك تحت في الديسكربشن للفيديو كامل عشان تقدر تشوف اداء الالعاب على الجهاز، وبرده هسيب لكم لينك التجميع في الديسكربشن. اسيبك بقى مع البنش مارك. وزي ما شفت اداء كويس جدا تقدر تعتمد عليه في الالعاب. ودلوقتي هكلمك عن التحديثات اللي المفروض تعملها عشان تعلى بالاداء اكتر من كده بكتير، وهي ديت ميزه التجميع ديت اصلا، يعني بسعر 4500 جنيه تقدر ان انت تجيب جهاز باداء اعلى من كده. وده اللي احنا عملناه في فيديوهات كتير قبل كده، عملنا تجميعات بسعر اقل من 5000 جنيه، وحتى عملنا تجميع بسعر 1000 جنيه. بس الفكره في التجميعات الجديده اللي زي فيديو النهارده ان انت تقدر تطور الجهاز قدام بشكل كبير. وفي التجميعات اللي سعرها قليل شويه او متوسطه انت بتختار ما بين حاجتين: جهاز مستعمل بمعالج قديم جيل تاني او ثالث مثلا من انتل، مع كارت مستعمل زي جي تي اكس 960 او 1050 تي اي مثلا، وهيدي لك اعلى اداء، بس في نفس الوقت مش هتقدر ان انت تحدث بشكل كبير قدام. وممكن برضه ان انت تجيب تجميعه جديده بنفس السعر وهتدي لك اداء مقبول، اللي هو ان انت تقدر تمشي بيه نفسك، بس هيبقى قدامك تحديثات تخلي الجهاز يعيش معاك اكتر من 5 سنين قدام. فانا بحاول ان انا اسهل الموضوع وبعرض لك التجميعتين، وانت اللي تقدر تختار انهي تجميعه تبقى مناسبه ليك. نتكلم بقى عن التحديثات وعلى الهادي برضه في اسعار قليله، مش هنتكلم مثلا عن كروت ار تي اكس عاليه وحاجات زي كده. اول حاجه هتجيب المعالج، وبالنسبه لمعالجك القديم او اللي هو هيبقى قديم وقتها يعني، اللي هو رايزن 3 2100 جي اي، سعره حاليا جديد 1800 جنيه، فانت هتشوف سعر السوق دلوقتي بيبيعه بكام مستعمل، مثلا نقول 1300 جنيه او 1400، فانت هتزود عليهم تقريبا 450 جنيه وتجيب معالج جديد زي الرايزن 3 3100. والمعالج دوت بيتقارن باي 3 10100 اف من انتل. كده انت حدثت المعالج. بالنسبه للكارت بقى اللي انت هتجيبه في اختيارات كتيره، هقول لك على اول حاجه هو الجي تي اكس 1650، سعره حاليا في حدود ال 5000 جنيه جديد، والكارت 4 جيجا في رام، يعني مش هيعمل لك مشاكل مع الالعاب اللي بتحتاج اكتر من 2 جيجا في رام زي مثلا جاد اوف وور. والكارت تقريبا هيشغل معاك كل الالعاب اللي موجوده دلوقتي، حتى الالعاب المتطلبه هتقلل شويه الجرافيكس وهتشتغل معاك عادي من غير مشاكل. وفي الالعاب اللي من نوعيه فالورانت سي اس جو، وبرده الالعاب زي بابجي وفورتنايت هتشتغل فوق ال 100 فريم من غير مشاكل، ولو نزلت بالاعدادات على اقل حاجه علشان تاخد اعلى فريمات، ودوت اللي بيعمله اللعيبه اللي بتخش مسابقات، هتوصل فوق ال 144 فريم من غير مشاكل. والتجميع كده على وضعها زي ما هي، هتستخدمها مثلا 6 شهور، اللي هو قصدي يعني من غير ما تجيب كارت شاشه ولا حاجه، التجميع زي ما هي ب 4000 ونص، هتشتغل بيها مثلا في حدود ال 5 شهور او 6 شهور، يكون ربنا كرمك وتقدر ان انت مثلا تجيب كارت زي جي تي اكس 1650 او 1660 او حتى حاجه اعلى من كده، وممكن تلاقي وقتها سعر الكروت ديت ارخص، او حتى ان هو يكون فيه اختيارات احسن بنفس السعر. وبرده لو انت عايز تحدث الجهاز وتجيب اختيارات ثانيه اقل، انصحك ان انت تتفرج على فيديو كروت شاشه بسعر 2000 ل 3000 جنيه، واي كارت فيهم هيبقى كويس جدا مع المعالج وهيدي لك تجربه العاب كويسه. وخلي بالك ان اول حاجه هتحدثها وهو كارت الشاشه، عشان انت لو جبت معالج زي الرايزن 3 3100 فهو ما فيهوش كارت داخلي، فالجهاز مش هيشتغل اساسا، فانت هتجيب كارت شاشه خارجي الاول، وبعد كده تشوف المعالج المناسب على حسب ميزانيتك، واعمل حسابك ان انت هتبيع المعالج القديم فهيزق معاك شويه في الفلوس، مثلا 1000 جنيه ولا حاجه. وبس كده حاولت اجمع لك كل حاجه هتفيدك لو انت جبت الجهاز دوت، واتمنى يكون الفيديو افادك وعجبك، واستنوني ان شاء الله في فيديو قريب جدا، وسلام.